بسمي لي حالك دكتور عم بتطق لي اصابعك. شو المشكلة؟ بيقولوا بيعملوا التهاب ومشاكل في المفاصل. مين هم؟ مين هم؟ هم بيحكوا هيك الناس يعني هذولاك. تعال فرجيك. شوف، دكاترة من جون هوبكنز وهارفارد ومايو كلينيك بيقولوا انه ما في اي علاقة بين الطرقعة ومشاكل بالمفاصل. غير هيك هاي الدراسة اخذوا فيها 135 شخص بطرقعوا اصابعهم و80 شخص ما بطرقعوها، وعملوا مقارنة بيناتهم وما لقوا اي فرق بظهور التهاب المفاصل بعد زمن. ها شو بدك احلى من هيك؟ فلسفجي. كفك طيب.